السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي يكون كما باين في العنوان الجزء الثاني ديال الفيديو ديال ليست فيو. الفيديو اللي سابق كنا شفنا كيفاش غادي نصاوب واحد ليست فيو، كيفاش نبارامترها ونبدل بعض لي بروبريتي، وكنصحكم ان اللي بغى يشوف هذا الفيديو ويفهمو مزيان فيرجع الفيديو الاولاني بعدا يشوفه هو الاولاني باش يقدر يتبع معنا. كنا درنا واحد ليست فيو درنا فيها 3 كولون، لو نون لو برينون اي لاج، من بعد درنا 3 شون دو سيزي، وفي الكليك ديال هاد لو بوطون كنا كنزيدو لي زانفورماسيون سيزي بار ليوتيليزاتور في هاد لي 3 زون دو تكست كنزيدوهم في الليست فيو. دونك الكود باقي هو نفسه. دونك ديكلارينا واحد طابلو دو تيب سترينغ حطينا فيه لي زانفورماسيون اللي غايسيزي ليوتيليزاتور، كنديكلاريو واحد ليست فيو ايتم وكنعطيوه في الكونستركتور، يعني كنعطيوه كبارامتر داك الطابلو تي. من بعد هاد الليست فيو ايتم اللي ديكلاريناه وعمرناه بالطابلو تي كنعطيوه لا كوليكسيون ايتمز اللي قلنا ايتم يعني ليني، ايتم يعني ليني، وصاب ايتم يعني كولون. في هذا الفيديو هذا شنو بغينا نشوفوا؟ بغينا نشوفوا كيفاش ندير لا ريشيرش في وسط من ليست فيو. يعني هنا يلا وصلنا هنايا لحد الايتم، يعني كريينا الايتم ولصقناه مع الليست فيو. كيفاش ندير نوصل للسب ايتم، يعني كيفاش ندير نوصل لواحد لا سيلول ولا واحد لا كولون، كيفاش ندير لا ريشيرش في وسط من الليست فيو ولا موديفيكاسيون ايتترا. دونك انا وجدت اولا هاد الانترفاس هذه اللي فيها نفس الانترفاس الاولانيه، يعني 3 شون دو سيزي، لو بوتون اجوتي اللي كنكليكيو عليها كما شفنا في الكود وكتاجوتي لنا لي زانفورماسيون في الليست فيو. زدت واحد لا بوتون ريشيرشي اللي غادي نقلبوا بها قبل ما ندير لاجو، فغادي نقلب واش لو نون بعدا كاين في هاد الليست فيو ولا لا، فقط غير باش نتعلموا كيفاش ندير نقلب في وسط من الليست فيو. فغادي نسيزي واحد لو نون ندير ريشيرشي، فغيقلب في الليست فيو واش كاين ولا ما كاينش. الا كاين غيعطيني ميساج كوم كوا راه كاين، سينو غيقول لي راه ما كاينش. اونغيستري، فغادي نونجستري هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين في الليست فيو نونجستروهم في واحد لو فيشي تكست. وبالمناسبه فانا واجد واحد لو فيشي تكست سميتو فونكسيونير .txt فيه مجموعه من لي زانفورماسيون، كل ليني عندها انفورماسيون ديال واحد لا فونكسيونير. الفونكسيونير الاولاني عنده عادل احمد لاج 44، زيان مراد 22 اي خالد عدنان 33. دونك هاد لي زانفورماسيون هادو فانا وجدت الكود في اللود، يعني او شارجمون ديال لا فينيتر، فكنمشي كنقرا هذاك لو فيشيي، كنقرا ليني بار ليني. يعني هادشي راه حنا شفناه في لي فيشيي تكست، سينو غترجعوا الفيديو ديال لي فيشيي تكست كيفاش كنقرا واحد لو فيشيي تكست في سي شارب. فكنقرا ليني بار ليني، كل ليني غادي نقسمها بالسلاش اللي انا داير في لو فيشيي تكست. لاحظوا بان كل انفورماسيون مقسومه على لانفورماسيون الاخرى بسلاش، فوالا. فكنقسم هذوك لي زانفورماسيون بسلاش وكنحطهم في واحد طابلو دو تيب سترينغ، وكندير نفس القضيه، كنكريي ليست فيو ايتم كنعطيه الطابلو تي، وهذاك الليست فيو ايتم كنلصقو في لا كوليكسيون ايتمز ديال ليست فيو. من بعد كنسد ستريم ريدر اللي انا فاتح في لو فيشي تكست. دونك غنجربوا هاد لو كود، يعني نشوفوا كيفاش كي اكزيكوتي او شارجمون ديال لا فينيتر. ولا لاحظوا باني ملي طلعت لا فينيتر فطلعت فيها لي زانفورماسيون اللي كاينين في هذاك لو فيشيي، عادل احمد ايتترا، كاع لي زانفورماسيون اللي حنا دايرين في لو فيشيي تكست. دونك غنبداو باول تريتمون بغينا نديرو هو ريشيرشي. غادي نكتب واحد لو نون في لا زون دو تكست نون وندير ريشيرشي باش يعطيني واش هذاك لو نون اللي انا كاتب كاين ولا ما كاينش. فلنفترض ان هاد الليست فيو كانت طويله بزاف، فقبل ما نسيزي واحد لو فونكسيونير غنقلب عليه واش ديجا كاين بعدا ولا لا. دونك في ليفينمون كليك ديال البوطون ريشيرشي، فغادي ندير واحد البوكل اللي غادي تمشي في كاع لي زيليمون اولا في كاع لي زيتم اللي كاينين في الليست فيو، وفي كل ايتم غادي تقلب في وسط من لو نون واش كاين ولا لا. دونك فور اتش شنو فور اتش دائما كنعطيوها التيب اللي حنا بغينا نقلبوا به ولا كوليكسيون اللي غادي نقلبوا في وسط منها. مثلا لنفترض انني غادي نقلب في وسط من واحد طابلو دو تيب اونتيي، فكنقول له فور اتش انت ا بار اكزومبل ان داك الطابلو، يعني داك الطابلو دو تيب اونتيي، فانا كنديكلاري واحد لونتيي اللي غادي نقلب في وسط من لي زونتيي. هنايا في هاد لا بوكل هادي غنقلب
فوسط من ليست فيو غنديكلاري واحد الايتم اللي غادي نقلب فوسط من لي زيتمز ديال ليست فيو. كل ايتم غادي ناخذ لو ساب ايتمز ديال لو نو. دونك فور اتش ليست فيو ايتم غنسمي باغ اكزومبل ال اي ان فين كاين هاد ليست فيو ايتم كاين في ال اس في فونكسيونير بوين ايتمز. فوالا دونك لا كونيكسيون ديال لي زيتمز اللي كاينين في ليست فيو غادي نقلب فيهم، وفي كل مره غادي تدور هاد البوكل فغادي تعطيني واحد ليليمون اللي هو ال اي. من بعد غادي نقلب واش هاد ال اي if ال اي بوين ساب ايتمز. لاحظوا معايا ساب ايتمز يعني ال اي هو الايتم هو لا ليني كامله، ساب ايتمز كتعطيني لي كولون ولا لي سيلول. وبطبيعه الحال ما عندهم الارقام يعني ما نفتح المعقوفات غيقول لي اعطيني لاندكس شنو هو لا كولون اللي انت باغي توصل ليه. فانا باغي نوصل لا كولون الاولاني اللي هو لو نو اللي الرقم ديالو صفر. دونك الا كان ال اي بوين ساب ايتمز دو زيرو ايغال التكست نو بوين تكست سا فو دير بيني هذاك لو نو راه كاين. فباش نعرفوا راه كاين فغادي نديكلاري واحد البوليان نسميه تروف انيسياليزي فولس. وإلا لقيت بيني صاب ايتمز دو زيرو ايغال التكست نو بوين تكست فتروف غادي ترجع ترو. تروف ايغال ترو. ساب ايتمز ديزولي دو زيرو بوين تكست. دونك خصني نوصل لو تكست اللي كاين في الساب في لا كولون. دونك ال اي بوين ساب ايتمز دو زيرو بوين تكست. دونك الا لقيتو بين كيتساواو تروف غادي ترجع فيها ترو. الا ما لقيتو ما كيتساواوش فتروف غتبقى محافظه على لا فالور انيسيال ديالها اللي هي فولس. من بعد ما نخرجوا من البوكل فغادي نشوفوا تروف شنو فيه. اف تروف سا فو دير اف تروف ايغال زيرو. فغادي ندير واحد الميساج بوكس غادي نحط فيه بين لو نو اكزيست ديجا. لو نو اكزيست ديجا. سينو الا تروف بقات فيها فولس فغادي نعرف بيني راه داك لو نو ما كاينش. Le nom n'existe pas. Le nom n'existe pas. Voilà. Donc نجربوا هاد لو كود اللي حنا كتبنا دابا في البوطون غوشيرشي. عندنا عادل زيان خالد اجوتي باغ اكزومبل رشيد مروان لاج باغ اكزومبل 55. كليكي على اجوتي ونعاود نكليكي على غوشيرشي باش يقلب لي على رشيد واش كاين ولا لا. دونك غوشيرشي لو نو اكزيست ديجا. لاحظوا بيني رشيد كاين في هاد لا ليست. غنقلب على واحد لو نو اللي ما يكونش باغ اكزومبل زكريا. شيرشي لو نو نيكزيست با. زكريا ما كاينش في هاد لا ليست. زيان شيرشي لو نو اكزيست ديجا. دونك هذه الطريقه سهله باش كندير لا غوشيرش في وسط من واحد ليست فيو. دونك فور اتش ليست فيو ايتم نعطيه واحد السميه ان السميه ديال ليست فيو بوين ايتمز. من بعد فهداك ال اي ممكن انني نوصل لا كولون اللي انا باغي في وسط من هذاك الايتم يعني في وسط من هذيك لا ليني. وجد واحد الكونتكست منو ستريب ديجا هضرنا عليه درنا عليه فيديو. كونتكست منو ستريب فيه موديفيي وفيه سوبريمي. فانا بغيت ملي نكليكي على سوبريمي فغادي نسوبريمي لا ليني اللي سيليكسيوني في هاد ليست فيو. ملي نكليكي على موديفيي فلي زانفورماسيون اللي كاينين هنا غادي نحطهم في هاد لي زون دو تكست ونموديفيهم. من بعد غيتموديفيو لي في نفس لا ليني اللي كانوا فيها في الليست فيو. الكونتكست منو ستريب فانا ربطته مع الليست فيو. الا مشينا لي بروبريتي فوالا كونتكست منو ستريب غنفتحو هنا غيعطيني لي كونتكست منو ستريب اللي كاينين في الفورم. غنختار اللي انا باغي. دابا الا كليكيت بالدروات على الكونتكست منو ستريب لاحظوا بان كيطلع لي موديفيي وسوبريمي. بيان سور غنكون مسيليكسيوني شي ليني وغادي ندير موديفيي ولا سوبريمي. غنبداو بسوبريمي بحكم انها هي الاسهل. دونك غنمشي للكونتكست منو ستريب نكليكي على سوبريمي وندير لو كود اللي انا باغي. بيان سور حنا عارفين بيني باش نسيليكسيوني واحد لا ليني في الليست فيو درناها في الفيديو اللي سابق. فمن الافضل انني نسبق بواحد لا كونديسيون اللي كنتيستي فيها واش فعلا كاين واحد لا ليني سيليكسيوني او با. دونك اف lsv fonctionnaire point selected
ايتمز بوان كاونت يعني لو نومبر ديالهم كبر من زيرو، صافي دير بين خصني نتيستي واش فريمون كاين بعدا شي واحد اللي هو مسيليكسيوني ولا لا. غنديكلاري واحد الاونتي انديس فقط غير باش يكون الكود واضح. غادي نحط فيه lsv فونكسيونير بوان سيليكتد انديسز selected indices دو زيرو. هنا تيستيت بسيليكتد ايتمز بحال سواء نتيستي بسيليكتد انديسز ولا سيليكتد ايتمز بحال ليسونسيال. هادي فيها كوليكسيون ديال لي زيليمون اللي هما سيليكسيوني، وهادي كوليكسيون ديال لي زانديس ديالهم. فإلا درت سيليكتد انديسز هنا ولا ايتم فسا ريفيان ميم بحال لان هادي غير تيست. دونك لانديس غنحط فيه lsv فونكسيونير بوان سيليكتد انديسز دو زيرو يعني الاولاني، وانا عارف بين غير ليني واحد اللي غادي يكون مسيليكسيوني لانني حيدت الملتي سيليكت في لي بروبريتي ديال ليست فيو. من بعد غادي نعطيه واحد لو ميساج دو كونفيرماسيون ميساج بوكس بوان شاو، وغنسول ليوتيليزاتور واش فريمون بغا يسوبريمي هذيك لا ليني. دونك فوليفو فريمون supprimer la ligne. Voilà, في le titre غنعطيوه par exemple fonctionnaire tout court. في الميساج بوكس بوطون فغيكون عندنا yes no. الميساج بوكس ايكون غيكون كيستيون حيت غادي نطرحوا عليها لا كيستيون. وفي الديفولت بوطون يعني غادي نكونوا دايرين لو بوطون الاولانيه اللي هي تكون سيليكسيوني اللي هي يس. حنا عارفين بين الميساج بوكس كيريتورني واحد ديالوغ ريزلت، فغادي نحطو نديكلاري ار نحط فيها الريزلتا غوتورني باغ هاد الميساج بوكس ونتيستي على هاد ار شنو فيها. الا كانت ار فيها ديالوغ ريزلت بوان يس دونك اللي جا هاد الشيء غامض اللي انا كندير في الميساج بوكس، فكاين فيديو خاص بالميساج بوكس في نفس البلاي ليست يعني في هذه ديال ليفينومونسيال في سي شارب، يرجع له غيفهم هاد الشيء مزيان. دونك if r ايكال ديالوغ ريزلت بوان يس هنا غادي نمسح هذيك لا ليني، فغادي ندير lsv فونكسيونير بوان items بوان remove at. وشنا هو الانديس اللي انا باغي نمسح؟ فهو هاد انديس اللي انا ريكوبيريت في الاولاني بوان remove at انديس. دا غنجربوا هاد لو كود لحد الان. فاحنا الى اجوتينا واحد ليليمون دونك غندير غير تيست فقط، واخا كان اجوتي واحد ليليمون فمازال ما كيتاجوتاش في لو فيشيي، واخا نمسح واحد ليليمون فما كيتمسح غير من ليست فيو. مازال ما درناش الكود اونغيستري اللي غادي يهز هاد لي زانفورماسيون ويحطهم في واحد في نفس الفيشيي تي. دونك غنكليكي على سوبريمي الميساج فوليفو فريمون سوبريمي لا لين. الا درت نو فحتى حاجه ما كتوقع، والا درت وي فغادي يمسح هذيك لا ليني اللي انا كنت مسيليكسيوني. غنمسح زيان مراد سوبريمي وي ها هو كيحيد، لكن بيان سور فتحيدات غير من ليست فيو ما محيداش من لو فيشي تكست. دونك غندوزو الموديفيي بسرعه يعني باش ما نضيعوش بزاف ديال الوقت. دونك كنرجع دائما للكونتكست من ستريب موديفيي، وغادي ندير الكود اللي غادي يخليني انني نموديفي هذوك لي زانفورماسيون. دونك غنهزهم من ليست فيو نحطهم في لي زون دو تكست ومن بعد غادي نموديفي. دونك نفس الطريقه غادي نموديفي نتيستي واش كاين شي اليمون سيليكسيوني بعدا في هذيك الليست فيو، نريكوبيري لانديس ديال هذاك الاليمون اللي مسيليكسيوني يعني نفس البديه ديال الكود اللي كنا دايرين في لا سوبريسيون. ومن بعد غادي نفرق هذاك الايتم اللي انا سيليكسيونيت ديك لا لين غنفرقها على لا زون دو تكست. دونك تكست تي اج بوان تكست شنو غنحط فيها؟ فغنحط فيها lsv فونكسيونير بوان ايتمز يعني خصني نوصل الايتم هو الاولاني اللي لا ليني ديالو هي انديس اللي ريكوبيريت بوان ساب ايتمز ونعطيه الرقم ديال لاج. الرقم ديال لاج هو 2 بوان تكست بيان سور. وغنكمل لي زوتر زون دو تكست. دونك تكست تي اج وكاينه تكست تي نون و تكست تي برينون. تكست تي نون كاينه في ساب ايتمز 0 و تكست تي برينون في ساب ايتمز 1. دونك هنا باش غير يلاه غنفرقهم في لي زون دو تكست اللي كاينين الفوق، لكن خصني اون بوطون باش ندير موديفيي باش نكليكي عليها ويتموديفيا هاد لا ليني. دونك البوطون اللي غادي نخدموا بها هي نفسها ديال اجوتي، لكن غنلعبوا عليها
في الكود. دونك ملي غادي نكليكي على موديفيي ونفرق لي زانفورماسيون في لا زون دو تكست، هذيك البوطون ديال لو بوطون اللي سميناها بت ان اد غنبدل لها لو تكست يولي موديفيي. وملي نكليكي على اجوتي يعني في ليفيرمون كليك، فسا ديبون على لو تكست اللي كاين. الا كانت بت ان اد بوان تكست فيها اجوتي غندير هاد لو كود هذا ديال لاجو ديال واحد الايتم في الليست فيو. دونك الا كانت فيها اجوتي يعني كيما مكتوبه بوان تكست، سينون الا ما كانتش اجوتي يعني غتكون موديفيي اللي درنا دابا. باش نموديفيي واحد لا ليني في الليست فيو فخصني الرقم ديال هذاك لا ليني، لهذا فملي نكليكي على موديفيي فهاد انديس غنخرجها على برا باش تكون جلوبال ونخدم بها هنايا وتكون نفس لا لين جلوبال. دونك هادي معليش، فهادي غيكون فاريابل لوكال في وسط من هاد البروسيدور، ما غيكون حتى اشكال. لكن هنايا فهاد انديس اللي انا خدام بها فهي الفاريابل اللي كاين هنايا جلوبال. اذا هزيت لا لين اللي بغيت نموديفيي فرقتها على لي زون دو تكست، بدلت لو تكست ديال موديفيي، بقى لي دابا نموديفيي لي زانفورماسيون. دونك هنايا الز يعني لو تكست ماشي اجوتي، اذا غادي يكون موديفيي، وغنبدل ls v fonctionnaire point items indice point sub items 0 اش غنحط فيه تكست نو بوان تكست. فوالا كنبدل كل ديزولي بوان تكست هنايا، فكنبدل كل كولون بالانفورماسيون الخاصه بها. وغنكمل لي زوتر كولون. لا كولون 1 اللي فيها تكست تي برينون، ولا كولون 2 اللي فيها تكست تي اج بوان تكست. وما ننساش ملي نسالي لا موديفيكاسيون نرجع البوطون اد بوان تكست رسوا اجوتي. دونك نجربوا هاد لو كود اللي درنا. غنبدل مثلا خالد موديفيي، لاحظوا بين عطاني خالد عندنا 33 وبدل لي لو تكست موديفيي، فغنبدل له لاج باغ اكزومبل نرجعوا له 20 موديفيي، ها هي رجعت 20 هنايا والبوطون رجعات اجوتي كيما كانت. غنبدل عادل احمد نكتبها ماجيسكيل عادل احمد، ولاج غنردو 55 موديفيي. لاحظوا باني كلشي كيدوز ساهل. بقات لينا البوطون اونغوجيستري، هي فقط غنهزو لي زانفورماسيون من ليست فيو ونحطوهم في لو فيشيي. دونك غنديرو ستريم رايتر اس ار ايغال نيو ستريم رايتر، وغنفتح نفس الفيشي اللي كنت فاتحه في اللود fonctionnaire.txt، هو نفسه اللي غادي نفتح في ستريم رايتر، لكن ما غاديش ندير ترو وانما غادي ندير فولس كما قلنا باش نيكرازي لو كونتوني القديم. ونفس البوك اللي درنا في لا ريشيرش، نفس البوك اللي درنا في لا ريشيرش هي نفسها غادي نعاودوها في لونغيسترومون، سوف كو بيني دابا ما غاديش ندير لا ريشيرش وانما غادي ناخذ كل اليمون ونانسيريه. دونك غادي ندير اس دبليو ستريم رايتر بوان رايتلن، وشنو غادي نكتب؟ فغادي نكتب ال اي بوان ساب ايتمز دو زيرو بوان تكست بلس، ما نساوش سلاش اللي كنزيدو بلس سلاش، جو بونس باش سلاش كنديرو هذا ولا سلاش، دونك سلاش الاخر بلس sub items 1 plus sub items 2.
وعلى فان ديال هاد البوكل هادي فغادي نسدو ستريم رايتر بوان كلوز. دونك لاحظوا بان عندنا نفس لي زانفورماسيون اللي كانوا في لو فيشيي. غنموديفي زيان، نديرو ماجيسكول زيان مراد لاج 20 موديفيي. غن اجوتي زكريا علي لاج 25 اجوتي، هذا اليمون واحد اخر، ونكليكيو على اونغوجيستري. باش نتاكدوا بان الكود راه داز فغنسدو نعاود نلونسيو لا فونيتر وخصها تطلع لنا لي زانفورماسيون كيما كانوا. لاحظوا زيان فيها ماجيسكول وزكريا علي فولا بارمي لي فونكسيونير اللي مسجلين في لو فيشيي. الا رجعنا لو فيشيي فغنلقاو بان لي زانفورماسيون اللي درنا هما هادو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا، فهو درس ما يعني فيه افاده كيفاش غادي نخدموا في الليست فيو. لاحظوا بان الليست فيو زوينه، لا فيشاج ديالها انا شخصيا كيعجبني يعني لانه خفيف وظريف، مع العلم ان الداتا جريد فيو بلو فور على هاد الليست فيو، لكن في لافيشاج فانا يعني كنهضر عليا شخصيا كتعجبني لافيشاج ديال ليست فيو. دونك تسناو لي فيديوهات القادمين ان شاء الله غيكون فيهم الداتا جريد فيو الكونترول اللي باقيين ما شفناش في السي شارب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.